كل نفس. وكانت آيات كثيرة وعجائب تجري على أيدي الرسل في أورشليم. وحدث خوف عظيما على جميعهم، وجميع الذين آمنوا كان معهم، وكان عندهم كل شيء مشتركين، وأملاكهم وأموالهم كانوا يبيعونها ويقسمونها بينهم جميعا كما يكون لكل واحد احتياج. لم تزل كلمة الرب تنمو وتكثر وتثبت في بيعة الله المقدسة. آمين. آمين. اليوم 18 من شهر طوبى المبارك، أحسن الله انقضاء أنتم مغفور الخطايا والأثام من قبل مراحم ربي وخطي الجميع. آمين. نياحة القديس يعقوب أسقف نصيبين، تذكار مريم ومرسى أختي العازر، نياحة الأنبا أندراس الشهير أبو الليف. مثل هذا اليوم من سنة 338 تنيح القديس يعقوب أسقف نصيبين. ولد هذا القديس في مدينة نصيبين ما بين النهرين. تربى منذ حداثته على التقوى ومحبة الفقراء، ودرس الكتاب المقدس وبعض العلوم. أحب السيرة الرهبانية، متفرغا للصوم والصلاة والنسك، واشتهرت قداسته وزاعت فضائله، ووهبه الله عمل معجزات. ولما تنيح أسقف نصيبين اختاره الإكليروس والشعب أسقف عليهم. استمر على حياة النسك والتقشف، واهتم بتعزية الحزانة وزيارة المرضى والعناية بالفقراء والأرامل والأيتام وتشييد الكنائس. حاضر هذا الأب مجمع نيقي ووافق على قراراته وقوانينه. ولما حاصر سبور ملك الفرس المدينة وفتح في أسوارها ثغرة ليدخل إلى المدينة، صلى هذا القديس إلى الله يحفظ شعبه. في الصباح رأى سبور أن الأسوار قائمة سالمة على ما كانت عليه بالأمس، وأرسل الرب على جيوش الذباب والناموس، وهرب الجيش. وبعد أن أكمل الجهاد الصالح تنحى بسلام، صلاة تكون آمين. وفي أيضا رتبت الكنيسة تذكار القديستين مريم ومرسى أختي العازر الذي أقامه الرب من بين الأموات. ولدت هاتان القديستان في بيت عنيا، وكان الرب يسوع يستريح في بيت العازر وأختيه. وقد عبرت كل من مرسى ومريم عن حبها للمسيح بأسلوبها الخاص، فاهتمت مرسى بضيافته والعمل على راحته، أما مريم فقد جلست عند قدميه تستمع إلى كلامه. وهي أيضا دهنت قدمي المخلص بطيب غالي الثمن، فامتدحها الرب قائلا: حيثما يكرز هذا الإنجيل في كل العالم يخبر أيضا بما فعلته هذه هي تذكارا لها. ولما مات العازر دار حديث بين الرب وبينهم، أظهرت في إيمانهما بالسيد المسيح وابن الله الآتي العالم، صلاة وكل معلمين. فأيضا تذكار القديس الأنبا أندراس، وهو من أباء الجيل السابع، وكان تلميذ الأنبا بسنتوس أسقف قفط. ولد هذا القديس ببلدة شنهور من أبوين مسيحيين. كان والده فلاح بسيط فرباه تربية مسيحية. وكان القديس أندراس يوزع طعام المحتاجين، ويظل صائما حتى المساء. وانتهز فرصة رعايته لغنم أبيه الاختلاء والصلاة والحديث مع الله. اشتاق إلى حياة الرهبنة، وفي سن 20 مضى إلى دير بجبل الأساس وترهب هناك، وأجهد نفسه في عبادات كثيرة ونسك، وكان يلبس ثوبا من الليف، لذلك سمي أبو الليف. أظهر محبة كبيرة لأخوته الرهبان، فحسد الشيطان وحاربه بقوة، لكنه في اتضاع وبساطة وإيمان كان يقول: الله الذي أعطى القوة والنصرة لأبانا القديسين أنطونيوس ومكاريوس هو ينجيني فأخلص من شر هذا العالم الزائل. ولما حاربه بترك طقس الرهبنة لنوال وظائف العالم، قال: ماذا ينتفع الإنسان لو ربح العالم كله خسر نفسه؟ وكان يتحصن دائما بعلامة الصليب فاهرب منه الشيطان. ولما سمع به الأسقف بفضائله هذا القديس اتخذه تلميذا له. قد وهب الله نعمة شفاء للمرضى وعمل معجزات، فكانت الجموع تلجأ إليه وتطلب رضاه إرشاداته وصلواته. وبعد أن أكمل جهاده تنحى بسلام ودفن في الدير الذي حمل اسمه فيما بعد. بركة صلاته فلتكن معنا ربنا المجد دائما أبديا. آمين. Soni Masai
Framsho Sentenigum, Kyria Flogison, Kata Ioannenagi Evangelio Toana Gnosma. بمخافتنا أمام الله لنسمع الإنجيل المقدس. فصل من بشارة معلمنا مار يوحنا البشير التلميذ الطاهر بركاته من مزامير تراتيل معلمنا داود النبي الملك الطاهر جزنا في النار والماء أخرجتنا إلى الراحة
باركوا أيها الشعوب إلهنا اسمعوا صوت تسبيحه مبارك هو الآتي باسم الرب ربنا وإلهنا ومخلصنا وملكنا كلنا ربنا يسوع المسيح ابن الله الحي الذي له المجد دائم وبعد هذا جاء يسوع وتلاميذه إلى أرض اليهودية ومكث معهم هناك يعمد وقد كان يوحنا أيضا يعمد في عين نون التي بقرب ساليم لأنه كان هناك مياه كثيرة وكانوا يأتون ويعتمدون لأنه لم يكن يوحنا قد ألقي بعد في السجن. وحدث جدال بين تلاميذ يوحنا واليهود من أجل التطهير فجاءوا إلى يوحنا وقالوا له يا معلم هو ذا الذي كان معك في عبر الأردن الذي أنت قد شهدت له هو يعمد والجميع يأتون إليه. أجاب يوحنا وقال لا يقدر إنسان أن يأخذ شيئا من نفسه وحده إن لم يكن قد أعطي من السماء. أنتم تشهدون لي. قلت لكم لست أنا المسيح بل أرسلت أمام ذاك من له العروس فهو العرس. وأما صديق العروس الذي يقف ويسمعه يفرح فرحا من أجل صوت العروس إذن فرحي هذا قد كمل. ينبغي أن ذلك ينمو وإني أنا أنقص والذي يأتي من فوق هو فوق الكل والذي من الأرض هو أرضي ومن الأرض يتكلم والذي يأتي من السماء هو فوق الجميع. وما رآه وسمعه يشهد به وشهادته ليس أحد يقبلها. ومن قبل شهادته فقد ختم أن الله صادق لأن الذي أرسله الله يتكلم بكلام الله لأنه ليس بكيل يعطي الله الروح. الآب يحب الابن وقد دفع كل شيء في يديه ومن يؤمن بالابن فله حياة أبدية. المجد